لو بروكسيزم هو انك كتكزز سنيناتك بالليل دون مانيير انفولونتير. هذا لو بروكسيزم كيقدر يجينا من لو ستريس اللي مالوغوزمون كنعيشو حنا كاملين. دي فوا الا كانت العضه ديالك ما مقاداش، ولا ميم الا كنتي كتاخذ واحد النوع ديال الادويه سوا لي زانتي ديبريسور ولا بيان لي بسيكوتروب، كيقدر يعطيوكم افي سكوندير هاد التكزاز. كنعالجو هاد المشكل باغ واحد لا غوتيير اللي كتسمى اون غوتيير دو بروكسيزم، باش كنحاولوا سوريلفيو لا ديستانس ما بين الفك العلوي والفك السفلي كوم سا باش تكون عندنا اون ساتيسفاكسيون ديال لو باسيون ولا لاميليوراسيون ديال ليطا ديال التكزاز.